مساء الفل. احنا دلوقتي دخلنا موسم الانتقالات. طيب احنا كزمالك في ظل الظروف اللي احنا فيها وفي ظل الازمه الماليه اللي احنا فيها، احنا محتاجين ايه؟ ممكن نأيف ايه عندنا؟ ممكن نستغنى عن ايه من لعيبه؟ وممكن نعمل ايه علشان ندخل الموسم اللي جاي شكلنا الى حد ما افضل من اللي احنا فيه شويه. تعال نتكلم، ناخد مركز حراسه المرمى. عندنا عواد صبحي خلاص مفيش مشكله فيه. ندخل على المركز اللي بعد كده، خط الدفاع. انت عندك ممدوح محمود علاء رجع، عندك المسلوسي، عندك الزناري، عندك الونش ربنا يشفيه لما يرجع، عندك حسام عبد المجيد، عندك محمد عبد الغني. فانت عندك مجموعه من اللعيبه كويس قوي في خط الدفاع، بالاضافه عليهم احمد ايمن منصور اللعيب اللي بروحين هنتكلم عليه ليه بروحين كمان شويه. فانت عندك في قلب الدفاع الدنيا لحد ما مستقره وكويسه. خلاص، ناخد على الباكين. انت عندك حمزه مسلوسي يلعب مساك ويلعب باك، عندك عمر جابر ممكن يلعب باك، عندك محمد طارق